بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على لي تيب دو فراز في اللغة الفرنسية، لكن قبل أن نبدأ أدعو المشاهدين إلى الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد إن شاء الله. نعم، في اللغة الفرنسية هناك مجموعة من أنواع الجمل، وهي 4: la phrase déclarative et la phrase interrogative et la phrase exclamative ثم la phrase impérative. لكن قبل ما نتطرقوا لهاد أنواع الجمل في اللغة الفرنسية دائما سوف نتطرق إلى مفهوم الجملة في اللغة الفرنسية. Définition de la phrase. Une phrase est un suite de mots qui a un sens. Il commence par un majuscule et se termine par un point. الجملة في اللغة الفرنسية هي عبارة عن مجموعة من الكلمات والتي لها معنى، التي تشكل معنى وليس كلمات عشوائية. نعم، هذه الجملة تبتدئ بحرف ماجيسكول أي حرف كبير في البداية، ثم تنتهي بالنقطة. نعيد الشرح. الجملة في اللغة الفرنسية هي مجموعة من الكلمات والتي لها دلالة خاصة ومعنى تام. هذه الجملة تبتدئ بماجيسكول أي حرف كبير ثم تنتهي بنقطة في الأخير. نعم، دابا غادي نتطرقوا لأنواع الجمل في اللغة الفرنسية. لي تيب دو فراز. وسنبتدئ بلا phrase déclarative. La phrase déclarative est une phrase qui donne une information. Il déclare une opinion ou un pensée. Il se termine par un point. La phrase déclarative هي الجملة الإخبارية أو التقريرية. نعم، وهي الجملة التي نقدم فيها معلومات أو نعبر عن وجهة نظر أو فكرة معينة، وهذا النوع من الجمل ينتهي بنقطة في الأخير. على سبيل المثال exemple: j'aime le voyage. j'aime le voyage. j'aime le voyage. أحب السفر. هذه جملة إخبارية لأنها تخبرنا بأني مثلا أحب السفر. المثال الثاني هو محمد جو لو بالون. محمد يلعب الكرة. محمد يلعب الكرة أي تخبرنا بأن محمد يلعب الكرة. ثم ننتقل إلى la phrase interrogative وهي الجملة الاستفهامية. ne permit pose une question et se termine par un point d'interrogation. هي الجملة التي تساعدنا أو نقوم من خلالها بطرح سؤال، وتنتهي دائما هذه الجملة بعلامة استفهام كما يتبين من هنا. نعم، دائما تنتهي بعلامة استفهام. مثال exemple: كيف في طلا. كيف في طلا، ماذا تفعل هناك. ماذا تفعل هناك. كيف في طلا. المثال الثاني est-ce que tu aimes le voyage. هل تحب السفر. هل تحب السفر. ثم ننتقل إلى النوع الثالث وهو la phrase exclamative. La phrase exclamative sert à exprimer des émotions fortes comme la joie, la colère, la douleur et se termine par un point d'exclamation. هي الجملة التعجبية. La phrase exclamative هي الجملة التعجبية. هذه الجمل تساعدنا على التعبير عن الأحاسيس. نعم، عن الأحاسيس مثل الفرح والغضب وغيرها.
ودائما تنتهي بنقطة التعجب. نعم، نقطة التعجب. نعم، نقطة التعجب. مثل، سوف نتطرق إلى مثال example. Quelle belle voiture, quelle belle voiture, quelle belle voiture. يا لها من سيارة جميلة. يا لا، لأننا كنتعجبو من هاد السيارة. يا لها من سيارة جميلة. quelle belle voiture. المثال الثاني comme je suis content. comme je suis content. كم أنا سعيد. كم أنا سعيد. ثم النوع الأخير وهو la phrase impérative. la phrase impérative. التعريف ديالها il permet d'exprimer un ordre ou un conseil. Il se termine soit par point d'exclamation. الجملة الأمرية impérative. الأمرية تساعدنا على التعبير على un ordre، طلب أو نصيحة، وغالبا ما تنتهي إما بنقطة عادية كما يتبين هنا، أو بنقطة تعجبية، نقطة تعجب أو علامة التعجب. نعم example relève-toi. هنا تنتهي بعلامة التعجب relève-toi. هنا المثال الثاني laisse-moi partir. دعني أذهب. laisse-moi partir. انتهت كذلك بعلامة التعجب في الأخير. المثال الثالث écris correctement. هنا هذا المثال انتهى بنقطة عادية. نعم، وبهذا نكون قد أنجزنا هذا الفيديو الذي يتعلق بأنواع الجمل في اللغة الفرنسية. إلى أن نلتقي في فيديو آخر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.